السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. فيديو جديد، نهار جديد. كنتمنى هاد الفيديو هذه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم جوج ديال الوصفات. الوصفه الاولى وهي عباره عن كوكيز كيجي لذيذ، كيجي مقرمش. والوصفه الثانيه وهي عباره عن غاليط حتى هو كيجي لذيذ. كنتمنى تجربوا هاد جوج وصفات ونمشيو دابا باش نشوفوا المكونات اللي غادي نحتاجو في هاد جوج ديال الوصفات. ما تشوفين حتى الاخير فيديو. دابا غادي نبداو بالكوكيز. هنايا عندنا جوج عندنا بيضه عفوا، وعندنا هنايا 125 غرام ديال الزبده بحراره المطبخ، عندنا ربع كاس ديال الزيت، عندي هنايا تقريبا كاس نص كاس، زيدوا واحد شويه ديال السكر سنيده، عندي جوج معالق ديال النشا، عندي شويه ديال الملحه، عندي واحد السكر فاني، وعندي خميره ديال الحلويات، والدقيق عندي تقريبا جوج الكيسان، وعندي هنايا الشوكولا بيبي شوكولا، وعندي هنايا شوكولا بالحليب. يمكن لكم تعوضوا الشوكولا بالحليب وتزيدوا تحيدوها وتزيدوا بيبي شوكولا الا ما بغيتوش. الشوكولا بالحليب كتعطي واحد المذاق اللي هو زوين في الكوكيز. المهم هنايا غادي نضيفوا الزبده. بالنسبه للسكر يمكن لكم تزيدوا السكر، انا ما بغيتهاش تكون حلوه بزاف حيت غادي نضيف الشكلاط. يمكن لكم ديروا كاس الا ربع ديال السكر سنيده. غادي نديروا هنايا الزبده وغادي نضيفوا ليها السكر سنيده، وغادي نضيفوا الزيت، وغادي نخلطوا المكونات مزيان. من بعد نضيف باقي المكونات وحنا كنخلطوا حتى غادي نخلطوا كلشي. من بعد ما خلطنا المكونات مزيان، ضفنا البيضه، ضفنا السكر فاني، ضفنا الملحه، خلطنا مزيان هادشي، ضفنا النشا، ودابا كنضيفوا الدقيق تدريجيا. يعني ما نضيفوش الدقيق مره واحده، نضيفوه تدريجيا حنايا كنخلطوا حتى كنشوفوا القوام اللي غادي نحتاجو ليه. ما خصهاش تكون قاصحه بزاف وما خصهاش تكون رطبه بزاف. يعني الدقيق غادي نبقى نضيف الا كنت محتاجه راه غادي نزيد. يعني كيبقى الدقيق على حسب النوعيه، كاين اللي كيتشرب كاين اللي ما كيتشربش. هنايا غادي نبقى نضيف وانايا كنخلط حتى غادي نشوف القوام اللي انا غادي نحتاج ليه. وغادي نضيف الخميره بطبيعه الحال كنغلبلوها باش كيبقاوش دوك الحبيبات متكتلين لينا في الوسط الخليط، ونخلطوا حتى نحصلوا على القوام اللي بغينا في الكوكيز ديالنا.
صافي هنايا من بعد ما خلطنا جمعنا الخليط ديالنا كما كتشوفوا ما كتجيش قاصحه بزاف وما كتجيش رطبه بزاف. هنايا ضفنا الشوكولات وغادي نجمعوا غير بالاصابع ديالنا حتى كندخلوا هذاك الشوكولات كامل وسط العجين. صافي وغادي نبداو نشكلوا الكويرات ديالنا يعني على حسب الحجم كل واحد كيفاش كيبغيهم، كاين اللي كيبغيهم كبار كاين اللي كيبغيهم صغار. المهم غادي تشكلوا الكويرات او الكوكيز ديالنا على حسب كل واحد، وغادي نبداو نشكلوا فيهم هكا كما كتشوفوا. انا في الشلاطه البابي ديال الفرن يمكن لكم دهنوا غير شويه وتحطوا عليها الا ما كانش عندكم البابي ديال الفرن. صافي هنايا انا راني نمشي على الفران كيسخن وغادي نبدا نشكل كويلات هكا حتى غادي نكمل الخليط كامل وندخلوها الفران. ملي غندخلوه الفران غادي نخليو الفرن ديالنا غادي نديروه على 175 درجه وغادي نخليوها طيب من الفوق ومن التحت. كنشعل انا الفران من الفوق ومن التحت صافي. ومن غادي طيب لينا وتبدا تحمر نخليوها غير تحمر واحد شويه من الفوق صافي تاخذ داك اللون الذهبي ديالها ونخرجوه. وهذا هو الشكل النهائي ديال البنات كما كتشوفوا. كتجي على التشكيل هذا كتجي زوينه. ودابا غادي نمشيو باش غادي نشوفوا الوصفه الثانيه وهي عباره عن غاليط. غادي نحتاجو هنايا عندنا نص كاس ديال السكر سنيده، عندي واحد ربع كاس ديال الحليب، عندي واحد كاس مع مرش ديال الزيت، وعندي 2 معالق ديال العسل، عندي هنايا شويه ديال الزرارع ديال النافع وجنجلان اللي هو محمر، عندي هنايا 2 ديال البيضات، عندي خماره، وعندي واحد الفانيليا، وتقريبا عندي شويه ديال الملحه والدقيق حسب الخليط. دابا غادي نبداو نخلطوه. هنايا درت بيضه وبياض البيض يعني الصفر ديال البيضه خليناه باش غادي ندهنوا به الكاليط ديالنا. يعني درنا بيضه وبياض بيضه. غادي نضيفوا جميع المكونات وغادي نخلطوهم حتى غادي تخلط لنا داكشي مزيان وتذوب لينا هذيك السنيده. من بعد عاد غنضيفوا الخميره وغادي نضيفوا الدقيق. يمكن لكم تحكوا القشور ديال الليمون برتقال، ديروا القشره ديالو كيعطي حتى هي واحد المذاق في الباغيت، كيعطي زوين في الكاليط مع النافع وجنجلان. الا ما كانش عندكم كتكتفيو غير بالنافع والجنجلان حتى هو راه كيعطي المذاق زوين. صافي هنايا غادي نخلط المكونات. درت هنايا الملحه، ضروري كنضيفوا شويه ديال الملحه، وغادي نضيف هنايا الجنجلان والنافع، وغادي نبدا نضيف الدقيق تدريجيا كما العاده. كنقول لكم ما نضيفوش الدقيق دفعه واحده، يعني نضيفو وحنايا كنخلطوا وكنشوفوا القوام اللي بغينا والعجينه كيفاش بغيناها تكون. يعني هاد العجينه هذه ديال الباغيت ديال الكاليط عفوا كتكون كتلصق، يعني ما كتكونش مدايره، يعني ديالها القوام ديالها كيكون كيتلصق. هي راه كتجمع لينا ولكن كتلصق. صافي غادي نبقى هكا حتى غادي نزيد الدقيق. الا كان باقي مازال خاصني راني غادي نزيد الدقيق وغادي نجمعوها ونتلاقاو باش نشكلوها. هنايا كما كتشوفوا البنات من بعد ما جمعت الخليط كتجي على الشكل هذا، يعني القوام ديالها كيجي بحال هكاك. راه كتجي كتلصق البنات، ما تخافوش منها واخا كتلصق لكم، لان هذا هو السر ديال الكاليط ديالنا ان العجينه خاصها تكون كتلصق. صافي هنايا غادي نبدا نشكل كويرات على حسب الحجم كل واحد. كاين اللي كيبغيهم كبار كاين اللي كيبغيهم صغار، المهم انا غادي نديرهم متوسطين. غادي نبدا نشكل هكا ومن بعد غادي نكمل
العجين وغادي ندهنوهم بالصفار البيض مع شويه ديال الحليب. الا كنتو باغيين اللون ديالهم يكون غامق اكثر غادي تضيفوا لهم واحد شويه ديال النسكافيه، قهوه سريعه الذوبان. انا هنايا غادي ندهنهم غير بالحليب وبالصفار ديال البيضه اللي كنا حسبنا بها في الاول ديال التحضير. صافي هنايا كما كتشوفوا درتهم انايا بهذاك الحجم، كندهنهم بصفار البيض وشويه ديال الحليب هكا باش كيهرس لينا داك السوريه ديال الصفار البيض. صافي غادي ندهنهم بحال هكا وغادي نشرطهم بالفورشيط، يعني دير الشكل اللي بغيتو صافي وكتدخلوهم الفران. انا الفران راه باقي عندي سخون، يعني باقي عندي شاعل ملي طيبت الكوكيز. خرجت كوكيز وغادي ندخل لكاليط يطيب. يمكن لكم ترشوهم بشويه ديال الجنجلان من الفوق، جنجلان بيض او السمسم الاصفر العادي. يمكن لكم تخليهم هكا، كيبقى لكم الاختيار. صافي انا غادي نشكلهم بهذه الطريقه هذه، يمكن لكم ديروا الشكل اللي بغيتو. صافي غادي ندخلهم الفران يطيبوا من الفوق ومن التحت، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الكاليط ديالنا. وهنايا غادي نكونوا سالينا الوصفات ديالنا، وهذا هو الشكل النهائي ديالهم. كما كتشوفوا الكوكيز كيجي على هذا الشكل هذا، كيجي مقرمش وفي نفس الوقت كيجي بنين. وهادو هما الكاليط ديالنا كما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجيو مقرمشين من الفوق ومن الوسط كيجيو رطبين وهشاشين مع المذاق ديال النافع وديال الزنجلان، كيجيو رائعين. خصوصا الا ضفتوا ليهم قشور ديال البرتقال كيجيو اروع. هادو هما جوج ديال الوصفات، هما ساهلين يمكن لينا نحضروهم يعني في اسرع وقت، يعني ما كياخذوش لينا الوقت بزاف. الكوكيز يمكن لينا نحضروه باش نعطيو لوليداتنا هكا يديو معاهم المدرسه، احسن من اننا نشريوه من الزنقه. يعني بيضه وحده خرجت لنا واحد الكميه اللي هي زوينه. هنايا الباكيت حتى هو يعني كما كتشوفوا الكميه اللي خرج لينا، يعني حوايج اللي هما ساهلين واقتصاديين وفي نفس الوقت شي حاجه ديال الدار اللي كنعرفوا اشنو فيها. كنتمنى هاد الوصفات هادو تجربوهم، غادي يعجبوكم. خصوصا الى اللي عنده الوليدات، حتى حنا كنشربوا بهم اتاي في العشيه وعلاش لا. كنتمنى هاد لا فيديو هذه ديال اليوم نال الاعجاب ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفات جداد. خليتكم على خير وبالصحه والراحه في فيديو مقبل ان شاء الله.